اليوم جينا نهضروا على بوعلام السماسري. هذا بوعلام مكاش غير في مستغانم، كاين في 58 ولاية. هما يجوا عائلة كبيرة بيه بخوته يتمشاو في اي مناسبة تلقى حاضر باللبسه تاعه تاع الشيطان والمدرة تاعه. حنا كان عندنا ازمة تاع سيارة تاع الواطه، ازمة جابوا لنا هادو ال doblo بين قص السوق داروا هذا بوعلام وخوته داو كاع les doblos ولاو يشروا بالعشرة ويعاودوا فيهم، يدوا فيهم اكثر من la maison. دائما القليل ما طير الله والو معاهم. جاب ربي انتقم منهم وقال لهم قارعوا دوك تاكلوهم هادوك ال doblo، ما تباروا ما تكتبوا، شريتوهم كسبوهم انتوما. قال لك بالفاتحة وزوج شهود، كل ما يكونش العقل عمرهم ما يفتحوا لك. هذه في الدولة كاينه. نقصونا في البطاطا في رمضان 18 mille 20 mille، علاه؟ بسبب بوعلام هذا بغاو يجوعوا القليل والزوالي ولحقونا حتى في الفطر. ربي طاح خيره وما بغاو يقلعوا الخير، غاضتهم من البطاطا طاحت، خرجوا وقعدوا يهضروا. جاب ربي قال لهم قارعوا، ربي راه يخلص فيهم، ادمرهم للحبس. هادو براهم بيجوعوا الزوالي والزغبي. دروك رانا خايفين من بوعلام لا يدخلوا لنا في السوق تاع الكباش. العام اللي فات 70% ما عيدوش، ان شاء الله بربي هذا العام رانا نقولوا الزوالي راه متفائل باه يعيد، اما لا خلوا الزوالي يعيد ان شاء الله بربي. كاع اللي راهم يدوروا مضاربة نتوما المواله حرزوا رواحكم، ما تصراكمش كيما بوعلام وخوته الفلاحة. اما لا نتوما المواله حرزوا من يجيبوكم الكاميرا والتليفونات وتبداو تهضروا، حرزوا رواحكم ما تطيحوا في هذاك ال problème. ثلاثة تاع اللحم تشتاقها الداخل كيما راكم باغي تخلوا الناس والشعب يشتاق اللحم برا. والله غير لا ربي يخلص فيكم. راهم دخلوا كباش تاع رومانيا، ان شاء الله بربي الكباش تاعنا هذا العام الله يجعل ربي ان شاء الله كاع زواوله وصغابه يعيدوا. هذه اللي رانا متمنينها من ربي.